قاعدة بالشغل وحدي وقلت خلي أشارككم بهاي المعلومة. في فنلندا ماكو شيء اسمه ألقاب، يعني الدكتور يسموه باسمه، الأستاذ يسموه باسمه، المهندس يسموه باسمه، المدير يسموه باسمه. الأساتذة بالمدارس من الروضة إلى حد الجامعة الطلاب ما يسموهم لا أستاذ ولا بروفيسور ولا دكتور ولا أي شيء، يسموهم باسمهم، لأنه هنا في فنلندا ما يحبون الألقاب، ما عندهم نظام الطبقية، رافضين تماما نظام الطبقية، وهم يعتبرون الألقاب من ضمن نظام الطبقية، فلذلك رافضيه تماما ونهائيا ما يستعملون أي ألقاب. فأريد تقولوا لي رأيكم، شنو رأيكم بها هاي؟ أنا بالنسبة لي صراحة أشوفها شغلة حلوة، لأنه ما أعرف، تحسس الناس كلها هيك مستوى واحد، ما تحسسك إنه أكو أحد أحسن منك أو أحد مكانته أفضل منك، أو ما تحسسك إنه أنت أفضل من أحد. فأنا دا أشوفها شغلة حلوة. فأنتوا قولوا لي شنو رأيكم، مع أم ضد؟